تفضل نقي واختار. بدي اثنين. لا، يا امن يا عدالة. بتعرف شو؟ انت ما تنقي، نحن مننقي عنك. لشو العدالة؟ وجعة راس. اذا انت معنا بتريح راسك، واذا ضدنا بتطلع براسك. بس لشو الامن بلا عدالة؟ ما في عدالة الا العدالة اللي بتحلالي. نحن منقرر عنك. اذا الامن ممسوك لشو بدك العدالة؟ عاجبك وضع البلد هيك؟ العدالة مبدأ كامل، سقف عالي الكل تحته، الأمن لوحده، ترغيب وترهيب، هيدا بتقتلوه هيدا لا، هيدا بتحاكموه هيدا لا. لا، شو عم تقول؟ انت واحد خاين، انت عميل وقريبا قتيل. ما في عدالة، رح رب الأمن براسك.